ما نشرت شعرها زينب الحوراء، نشرت ثورة حسين بشجاعته. ووقفت وقفة العباس ذاك اليوم ما كانها سبية وفاقدة اخوتها. الله. كنت كيدك تقل لي زيد، يعني بهاي مثل ضربة على المرحب حكايتها. كنت كيدك تقل لي زيد، كد كيدك تقل لي زيد، يعني بهاي مثل ضربة على المرحب حكايتها. سفير القيصر الروم انصدم من شاف مرة وقبال ظالم فرض هيبته. الله. فوق الهدم متقبعة بعلم عباس، ايش حدك يا شمر تلمس عبايته. الله. فوق الهدم متقبعة بعلم عباس، ايش حدك يا شمر تلمس عبايتها. بت المرتضى مهيوبة لو مو ضيم مر بيها تظل مرفوعة هامتها. الله الله. ثم وقفت أمام يزيد فقالت إليه: كرها يا يزيد ادخلت ديوانك، يا الكل قصدك تراوينا سلطانك. الله. كما قابلت وجه بوجه عباس، بس انت تعرف بلحتام درعانك. كما قابلت وجه بوجه عباس، نعم، بس انت تعرف بلحثام درعانك، كأنك تعرف لها تحصنت بالشام على طول 2000 كيلو ونشرت فرسانك، وحيد قبالكم وانت مفواج افواج وباسمه سجل العباس ميدانك. الله الله. ترى 70,000 جنودك، ترى 70,000 نصهم بلح حاطين، واحد فوق الاخر بالنهر ذبهم. ترى مو بس جهنم للمزيد تصيح، خلى العلقوم يصيح بكتايب. الله الله. ترى مو بس جهنم للمزيد تصيح، خلى العلقوم يصيح بكتايبهم، مثل سوق الغنم من ساكهم على الماي على جرف النهر طين شواربهم. اخوي الكربلة جايبته نخوة الدين، مو مثل الدينار جايبهم. فرق بين التقاتل، فرق بين اللي يقاتل عن حقوق انسان، وفرق بين التقاتل على المناصب. الله. وفرق بين التقاتل على المناصب. الله.